يا الله يا الله يا الله يا ارحم الراحمين يا الله. كابتنية بغداد، اخوتنا ومتابعين حيدر السوداني، خليكم ويانا. اليوم عندي عرض خاص، افراخ 150، 140، 160، ما اعرف العدد مالتهم. افراخ امهات درجة اولى طيارات، والافراخ حلوات. هذني مالات حسين الونداوي، يعرفون المعظم نور، يعرفون لقاح خط اول وغذاء خط اول. لحد اجيب لكم الرياض واني ما اندلهن شوي، يعني لحد تعبني الشغله. صلوا على محمد وال محمد. طبعا زق درجه ولا لاحقات الافراخ، اللي يريدهن يتصل علينا ننطيه، الله شاهد ننطيه افراخ درجه اولى. هاي الكمريات طبعا حلوات كلهن. كم كمري بيهن حسين؟ 7 6. 7 6 كمريات. خل افتر شويه، خلي يشوفني خالو. صلي على محمد وال محمد. خوتي هاي الافراخ لاحقات ويجي النسق مالتن ويجي الجمال. باعوا، خل اشوفكم. افتح لي هاي الخانه. 150 فرخه حلوات كلهن. صلي على محمد وال محمد. هاي الافراخ يا ولد، 150 فرخه، اللي يريدها خلي يتصل على السوداني، كلهن حلوات يم حسين الونداوي. راح اشوفكم نموذج من عندهن، كل الافراخ هيجي افراخ لاحقه يا ولد، يعني تعبان عليهن امهاتهن، الله شاهد يشتري غالي يعني. بيهن بسل هذني بال 160، البسل مالتهن بالزايد 10 افراخ، نشلي على كم حبش بيها، لكن اغلبيه الافراخ مثلثات وطيور درجه اولى. صلي على محمد وال محمد. والافراخ يا ولد مطحنات مضروبات اوتي. كبر السوداني ما يقدر بعد يدنك جوا. صلي على محمد وال محمد. اخوتنا انتبهوا، كل الافراخ نفس النسق ونفس الجمال. صلي على محمد وال محمد. شوف الخشانه مالتهم، لاحقات طبعا مفرخات جوال. اكثر الافراخ درجه اولى. واصلي على محمد وال محمد. افراخ مال المطيار كلها. شنو هاي يابا خالو؟ عاشت ايديكم. 150 فرخه، اعتقد اكثر، 150 بيهن مو؟ اكثر يعني اكثر من 150. الله شاهد البسل اللي بيهن 10 12 فرخه، انا شفتها الطيور اخذت يفرع عليهن طبعا. ما شاء الله اباك فحل هذا. ايه فرجي يا ولد، حبيت طبعا اشوف لكم اياها. شوفوا يا ولد، شوفوا الانتاج مال حسين الونداوي. صلى على محمد وال محمد. فراخ درجه اولى، امهاتها كلها مشتريها غاليات، الله شاهد ومرهمهن كلهن. من جوا هواي فراخ. نياشين ايش عندكم؟ عندنا صفر شوامل احمر. ما شاء الله. صلي على محمد وال محمد يا ولد. باعوا كلهن هيك يا ولد، الله شاهد. هذني يعني طلع 150، اذا طلع 180 150 خط اول، 170 150 خط اول، يعني بين بسل انا اقول لكم يعني جو ال 20، جو ال 20، من 10 الى 20 فرخه بسل. البسل اللي بيهن حبش نشلي مخنوق. تعال لي جاي، تعال لي جاي، مو الا كلهن. شوف لي نموذج عمود لا نتعب. ولاحق الافراخ كلها يا ولد، يعني اللي يجي يجيب الاقفاص مالته. وحسين الونداوي بعد ابو الزينات هو. شوفوا يا ولد، صلي على محمد وال محمد. اي انا فراخ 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 تضحك. هذا يلحق وياهن انت، هذا الحلوات طبعا ما شاء الله. شلون فرخه هي والفوقاها. اي شوفنا اياها بالله لاحقه. اي لاحقه. صلي على محمد وال محمد. يلا خليها. عاش ايدك ابو علي. جيب لي هذا الديو وجيب لي هذا، شوفه شلون زق هذا. صلي على محمد وال محمد. على كيفك يا. شوفوا يا ولد شلون افراخ عدلات وناصحات ودرجه اولى. خلينا ننتقل انتقال للخانه. اكو شيء جوا؟ على كيفك، مالي حلالي. هيا ها جبت الفحل يابا. شوف شلون خلق، شلون طيور. بنات حمر على حمر وبدرنقات على حمر همينة. مرهمات يعني اكثريتهن احمر على احمر. صلي على محمد وال محمد. شنو هاي؟ what؟ هاي افراخ ملقحات خط اول، وغذائهن تعرف حسين ونداوي بعد يدور الدرجة الاولى، الاعلاف درجه اولى، اللقاح درجه اولى. شوفوا ما كلهن نفس الشيء. صلي على محمد وال محمد يا ولد، صلي على محمد وال محمد. هاي السوداني وين يروح؟ المنابع الاولى والاصيله ابو علاوي نور. تعالوا يا ولد خلينا نشوفكم بعد احلى والاحلى. صلي على، طلع لي هذني، خلي ابدي بهذا الريز بهالحلاوه هاي. يعني وجه هذا اللي يضحك، يضحك ذني. فرجوا فرجوا يا ولد. صلي على محمد وال محمد. نبدي بهذا الريس يابا. هذا حبش منقار ابيض فوق، جيب لي اياه. واحد خبيث. نور، ماكو غيره، نور هذا بالعظميه. الله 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 طلعت. يلا هاي بقبطه طبعا، طلعت هاي كلش حلوة. شنو هاي؟ صدق والله كان زاجله. شوفنا عيني شوفنا. طبعا اللي دا اشوف لكم اياه نماذج، يعني الخانات اللي جوا مكتملة كلها فراغ درجه اولى، لاحقات كلها تجيب اقفاص وتشيلها. هاي الفوق ذني اغر واخته زلفين. كلهن هيك حيدر، كلها هيك طالعه؟ كلهن هيك، كلها زلفينات الطيور. صلي على محمد وال محمد. خليها مثنى السمكري الاخ الطيب مجيد العبودي. شوفني ذني الحلاوة، تعال شوف يا ابا شلون افراخ. الله هاي طلعت من الخانة، هاك رجعها لها. كل هنا؟ هاي هنا فوق. وينها؟ هايدا. صل على محمد وآل محمد. افراخ صحيحات درجه اولى يا ولد. اقول لك مو يعني مالات حسين الونداوي. كلهن هيك والله. كل الريزات نفس الشيء حيدر. كلهن نفس الافراخ؟ كلهن نفس الافراخ. هات هات مو جوال خانه؟ يعني تمشي بالسنة انت مو جاي. اي والله اي والله اي والله. كلهن نفس الافراخ. صل على محمد وآل محمد. واو يا ولد. يشابهن؟ اي والله العظيم كلهن يشابهن. جيب لي هاي، جيب لي اياها تعال. يا هاي طالعه اختها بدرنقه، جيبها تشبه ابوها. صلي على محمد وآل محمد. شنو هاي يابا؟ عثمان؟ هاي بالوته؟ يقول اي والله. شوفوا يابا شوف. هاي يابا نصاحه، نظافة، لقاح خط طول. شو نعطيكم بعد؟ ما تقولي شو يعطيكم السوداني؟ هذا الاردني حيدر، اردني مو من رفت؟ طبعا الاردني يعني انا يعجبني اللقاح درجه اولى، انا ملقح منه، لقحنا الحاتم سنة واحدة ما شمر. الله شاهد. مال علاجات مال الصغار كلهم دكتور هذا. ان شاء الله اللي ياخذهن يتمهل بهن ان شاء الله. ان شاء الله. الوجبة اللي وراها سيد عمر. اكيد. ايه للكابتن. خلصنا. عافنا مدري وين من لقى احبابه نص اصحابه يا حيدر يا حسين ونداوي مو عافنا السيد. لا لا عافني انا، عافني عمي ولا شايفه. صلي على محمد. هذا منه بس ما له حسين. يلا على كيفك لا تتعب. انا امسح الكاميرا شوي صار بيها رواش. تعال حسين راح يجي مكانك. يعني مو شرط لا تطلعونا هواي افراخ، اخوتي واصدقائي كل الافراخ نفس النسق باعوا. على كيفك. اي كل الافراخ نفس النسق، نفس الجمال، اخوتنا واصدقائي. قلت لكم اذا يطلع يعني اذا يطلع بالزايد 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 20 وجو البسل مالي. اي والله شفت هاني 20 وجو البسل. يعني اغلب الافراخ زلفينات بطحنات خوات كلها. ما شاء الله ما شاء الله. وعدني باعوا يا ولد. وعدني شنو هاي؟ سبحان الخالق نفس الخلقة. باعوا هاي. وعليه حلو. غير جمال هذا. هذا شنو الخلقة هذا؟ شنو هالخراميش هاي جوا جوا منقاره؟ باعوه باعوا اخوه. شوف امهاتن، امهاتن سمر وبدرنقات. صلي على محمد وال محمد. عاشت ايديكم عمي. حجي سمير خلي يتفرج. حجي سمير رعد الذهبي. هو رعد مو بس انت تطلع افراخ، احنا بنطلع عيني. لا. ابو زنوبه هاي افراخ ما قاصرة خط طول يابا. زين بريال هذا الديو وجيبه، لا خل اصوره منه وخر. خلي على كلك لا تتحرك. خل اخذ لك لقطة. شنو هاي؟ على كيفك يا حسين، على كيفك. إيه. واحد عمالك والله. فحل هذا يا يابا. هاي. حلاوة وطيب للي ياكل من تمركم، والله تمركم. صلي على محمد وال محمد. يا ولد حقول لكم شغله واحدة، الله شاهد بعد اني شلون جمال. لاني لحقن وراهن بيومين هيش. 4 ايام 5. اي حلوات ذني. هذا شفته مو حسين؟ اكو وراهن فد 10 فراخ يا ولد تلحق مثل هاي باعوها. باعوا شلون جمال، هاي تلحق وراها فد كم يوم يعني. باعوها. فراخ خط طول. باعوا يا ولد. سعدت هاي تسوى لها ولد هاي. هاي جيب لي اياها حسين هاي. هاي اختها طالعه بدرنقه. ما عندك بدرنقات قليلات طالعات. 15 دقيقة. ايوه بنور والاعظميه وهلا وناسها الطيبين. هذا جو حيدر. هذا الاسمر حيدر. وينه؟ صلي على محمد واله. غير اللون هذا، اعطيني اياه. شوف رقبته اللون مالته. والله ابو غالب اسمر سمارك زين. زين اللون هذا. هاك هذا جهازي. هذا الفحل مال حيدر جابه. يا حيدر. حيدر سجاج. هو جبت لك واحد؟ هذا لا. عبالي. اي عبالي يقول واحد. هذا من جو الفحل جبته. اني الطير الصحيح اوديه للمكان الصحيح. راح انتقل للمكان الاخر. طبعا خانه احلى من خانه. شوفوا ذني يا ولد، شوفوا الجمال، بس باعوا لي الجمال مال هذني. يعني حسين مبدع بداعه طبعا. شوفوا اخري. صلي على محمد وال محمد. شنو هذا؟ صوره وصوت هذني. هيا screen يا ولد screen. شوفوا يابا. ارجو افراخ درجة أولى. ها حمودي. هلا حمودي الحسناوي. صلوا على محمد وآل محمد. هلا حبيبي. خادمك خل اخلص عندي بث هسه دقائق. يلا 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 كبدي يلا. هذا حمودي الحسناوي ابو يعني ماخذ المركز الاول بالعراق بالحمام الدرجة الاولى على غر والمقبط والكمردي والارفلي. ما يتناقش حمودي الحسناوي. شوفني عيني. هاي الشوامل الله. شوف الشوامل ذني يا ولد. صلي على محمد وال محمد. شو شوامل. ورده ابو علي. عادلات هنا عادلات هنا. اي درجه اولى معادلات طبعا هذني. باعوا هاي الله شنو هاي؟ يا يابا يا ابويا. عمي كافي لحد تعبنا بالجمال. شوف هاي الافراخ يا ولد. حسين تجيب لي هذا ابو ملاعيب جيب لي اياه. شوف اخته ابو شلون طيرين. لوحين انت طويل يراد لك بس كم لي. هاي جتك. الله فرجوا يا ولد. ذاك اخوه نفسه اسمه مكعكل. ذاك احلى. هي ذاك ابو ملاعيب جيب لي لوحة. وين تلوحه؟ شوف والله طولك متلوحه. عوب هلا حصوره منه. على كيفك على كيفك. ما احنا لا. شلون جمال شلون جمال شلون جمال. صلي على محمد وال محمد. شنو هاي؟ انس الدليمي. انس فرج حبيبي هذا شغل نور. جيب لي هذا شوفني هاي الملاعيب شوفني يابا شوفني. واحدة يعني. والله يسأل ياخذهن ذني يستاهلن هذني واحد يربيهن. الله شاهد باعوا يا ولد، باعوا النصاحه والنظافة والجمال. باعوا يا ولد. ماكو هيك شيء. اعطيني هاي تعال. اعطيني هاي البامبونيه. هي واختها. وحده احلى من الاخت. جيب لي اياها ما دام قريبه عليها. اي الله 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 الله، عوفا هذا فوق، عوفا. باعوا يا ولد، صلوا على محمد وال محمد. نظافة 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 وجمال. حيدر. ايه رجال، هذا البنبونه شنو هاي؟ شنو هالنظافه؟ شنو هالجمال؟ دير لي إياها شوي. عاشت ايديكم. هذني كان انفخاتي. باعوا باعوا يا ولد، والله العظيم كان انفخاتي. صل على محمد وال محمد. خلي يتفرج سيد عمر. اقول له خذها ربيها بديت. لا ما يربي، خليه يرتاح شوي معود. لا، عايش قصة حب سيد، يا انت يا انا يا حيدر، والله العظيم يا حيدر. الله. جيبوه جيبوه من ياهي شت يا ابو علي، يا ده لزمه لزمه. احبه لك، احبك. طلع طيره هاي، طلع طيره لعابه. شنو هالنظافه هاي؟ باعوا يا ولد، باعوا الالوان. لاني اضمن لكم 150 تاخذون نفس الشكل. صلي على محمد وال محمد. فرجي ولي نظافة نسق واحد. زلفينات زلفينات، اكثر الطيور زلفينات حلوات. هاك يا سيدي، تعال لي جاي. ايش عندكم بعد؟ النياشين وينهن؟ شوفون ايش عندكم نياشين. عندي اصفر واحد. اي. عفوا الاصفر. واو ما شاء الله. شوامل عندي وشعل احمر. شنو عف الاصفر؟ الاصفر وياهن. لا لا لا، ما نضم فرخة، فرخة واحدة ما نشيلها. صلي على محمد وال محمد. واو يابا. شوامل عندي باحمر وشعل احمر. اي. وهذا بامبوني. هيا. وين طفرت؟ لا. لا ياته. وين حيدر؟ غير اسمان هذا، ها شنو غير سمر؟ وهاي الالوان. صلي على محمد وال محمد. اسمر زلفة تركيا هذا اخوه. غير الوان بعد رقابهن. هذا اللي غير زاقات لون يندني. شنو شو بس واحد؟ ليش المايه وين؟ وين المايه؟ هي وينها؟ وين المايه جوا؟ جوا ما شفتها. طلع في مليون. شوفنا عيني شوفنا. يتعب السوداني برامجه يقدم لكم، يعني من يصعد السوداني على طيور يصعد على خط طول، ما اصعد على طيور مو زينات حتى مالات. اكو هيجي شيء، اكو هيجي جمال. زين جيب لنا اياه يابا، جيب لنا اياه هذا. كافي خالو تعبنا. والله بكيفك، وانت حتى شوف صلي على محمد وال محمد. طيور نختارها. لا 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 ماكو. يعني مو مختار احنا يا ولد، اكو ناس تصور يعطيك اي كافي يابا تعبنا. شوفونا الاصفر، شوفونا النياشين مالتكم، الكمر يطلع ليال بالخانات الكمرديات. وهاي لقطة مهداة لجروب 2 عراق وعون الذني. لك وخر وين صعدت؟ اعطق لك ويا بناتك يلا. خذوا خلصنا. يابا صلي على الله. ما ملزوم بابا بابا قاويلها ما ملزومات. ويا ولد هذا بديت فيه طبعا اول واحد صورته. شوفني عيني شوفني. تطلع. يابا اخواني يدورون الجمال الكمرديات. اهل الكمرديات حبايبنا. هاي اثنين. الاصفر وينه؟ شو اهم شيء الاصفر شوفني اياه. هذا هو. بس واحد؟ اثنين. شوفونا بنات الصفر بالله. شوفوا يا ولد الطيور مالته، الله شاهد تعبان عليهم. عندنا صفر مطيهم. صلي على محمد وال محمد. ويا صديقي عزيز عليك. صلي على محمد وال محمد. شوفني اهلني هاي الصفر يا ولد لا اسولف بيهن. باعوا يا ولد الصفر يحكي بيهن السوداني. اعطيني هذا. صلي على محمد وال محمد. اذا ما يصير درع لو زلفة تركيه ما يسوى. هاي عندك احلى هاي. ايه زوجة الراتب وين؟ هاي زلفة تركيه تموت. هذا الفحل هاي الطيرة. ها. اشوفكم الحلال مالته، الله شاهد كل طيوره درجه اولى. شوف حسين الونداوي اختارهن بعناية طبعا، ونور وياه، وتعبني الي، تعبني والله، تعبني حسين الونداوي. زين، بالمناسبة عنده طيور مطابقها، ماكو هيك حمام عنده. شوفوا هاي النوعية يا ولد، صلوا على محمد. وهاي باع السمار، باع اللون، وباع الشكل، ما شاء الله. قلت لكم اذا جيت تاخذون تبسلون من عندهن 20 جو ال 20، ماكو 20 هسه شفتهن، لكن خلينا نقول 20 فرخة اللي انت تتقلب عليهن وتطلعهن. بالاضافة هو اللي فرخة ما تعجبك مو زينة عوفها خل تولد. شنو هاي؟ شنو هاي؟ صل على محمد وال محمد. زين، تحياتي كل اخوتنا واصدقائنا، تعبنا يا ابو علاوي. زين، شوفني الحلاوة اللي عندك هنا. اخر بيت ابو الله. هاي من يعشق انت؟ يموت علي الكبر. شوفوا هذا يا ابا. عندك مرات يطور. الله، صل على محمد وال محمد. شنو هاي يابا؟ يعني هاي بعد ما فاتحت لها الفوق طيره. ليه؟ خل اشوفكم. طبعا عنده شلون يداور الحمام مالته، وعنده طيور كلها صابغه وخط اول. باوع يا ولد، هذا الاشعار. اختيار، يختار الحمام، يشتري الولد، يشتري يعني يتعب. عنده شعل احمر خط اول، عنده الحمر مالته كلهن درجه اولى. باوع الالوان، باوع الالوان يا ولد. سد الباب عليه. طبعا ذني من جدات فرق مالاته همينه، يعني عنده كم طير هنا يا الله شاهد. نزلهن باع الالوان مالاته، وهسه راح اروح اشوفكم ذني هناك همينه. صباح الخير حبيبي. هذا ليش على القريشي؟ ورده علاء القريشي. طبعا بيهن الطيور مال علاء القريشي اخذناها من عند العام خط اول، قدرنا بيهن اخونا وصاحبنا وصديقنا ما شاء الله. اي هاي شنو هاي؟ هاي من جو حمر طلعت عندكم؟ اي. جازق حمرها. اي يلا خلينا نشوف هناك ايش عندنا بعد. بدنا ننهي البث المباشر مال اليوم وبرنامجي الخاص. اخوتنا المصممين اخذوا لقطات احترافية نزلوها، وان شاء الله حساباتكم تصعد. تعال افتح لي الباب. صلي على محمد وعلى محمد. فرجوا فرجوا حمام الكابتن حسين الونداوي. الالوان يا ولد، باعوا الالوان يا ولد. عيني باردة عليهن بالصلاة على محمد وآل محمد. باعوا يا ولد. هذا اللي عندنا اليوم. تحياتي كل اخوتنا واصدقائنا. نستمر السوداني برامجه الصباحية والمسائيه، اكو فكات حلوة ان شاء الله. تمنياتي بالموفقيه. خادمكم حيدر السوداني. عايش ايدك ابو علي. اليوم شفت شيء روعه، لان يسجل لك ونمره 1 لليوم ان شاء الله. تحياتي لكم، خادمكم حيدر السوداني.